السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو إن شاء الله غادي نشوفوا les notions de sécurité dans réseau informatique. Très bien. Alors, on va نبداو بintroduction. Tout ordinateur connecté à un réseau informatique est potentiellement vulnérable à une attaque. أي ordinateur مكونكتي لواحد الريزو انفورماتيك فهو معرض لهجمات. إذا نشوفوا شنو هما الهجمات، شنو هما لي زاتاك. Une attaque est l'exploitation d'une faille d'un système informatique. يعني l'attaque هي استغلال واحد الثغرة في سيستم انفورماتيك. ما يمكنش شي واحد يدخل عندك الا ما عطيتيش انت، ما فتحتيش ليه الباب، يعني ما عطيتيش انت واحد الثغرة من يدخل. يعني عندنا سفينة ما يمكنش يدخل لها الماء الا ما كان فيها واحد النقب، اذا باش يدخل الماء عاد كتغرق. جيد. اذا اشنو هما لي موتيفاسيون ديال لي زاتاك؟ علاش هاد لي زاتاك كيديروا، علاش هادو لي هاكرز كيديروا دي زاتاك؟ بوركوا؟ اذا لي موتيفاسيون دي زاتاك peuvent être obtenir un accès au système، يعني كيربح لاكسي لواحد السيستم. voler des informations، يعني كيسرق دي انفورماسيون من بينهم دي سيكري اندستريال ولا دي بروبريتي انتيليكتويال. glaner des informations personnelles sur un utilisateur، يعني كيحط دي مثلا دي انفورماسيون لشي حاجه ولا يخدم بلي انفورماسيون ديال واحد اوتر utilisateur. récupérer des données bancaires، يعني باش كيسرقوا لي كونت بانكير، كيسرقوا هذاك لي دوني ديال لا كارت بانكير ainsi de suite. s'informer sur l'organisation et entreprise de l'utilisateur ainsi de suite. troubler le bon fonctionnement d'un service، يعني كيرونك وكيصدعك، يعني باش ما يخليكش تخدم على راحتك. utiliser les systèmes utilisateurs comme rebond pour une attaque، يعني كيستعمل البيسي ديالك كوم واحد انترميديير، ماشين انترميديير باش يدير واحد لاطاك على اوتر ماشين، يعني انت كتكون وسيط بيناتهم. utiliser les ressources du système de l'utilisateur، يعني كيستعمل لي ressources ديال واحد السيستم ديال نوتر utilisateur بحال البوند باسونت الا كان طالع ainsi de suite. اذا هادو هما لي موتيفاسيون ديال واحد ديال لي زاتاك. جيد. دابا غادي نشوف اشنا هو شكون اللي كيدير هادوك لي زاتاك. لي زاتاك نورمالمون كيديروهم دي بيرات او بيان دي هاكرز. يعني ان بيرات او هاكر اي لا بيرسون كي في دي زاتاك، يعني هو داك لا بيرسون اللي كيديروا هادوك لي زاتاك. اذا غنشوفوا دابا لي تيب ديال لي بيرات، هادوك لي تيب ديال لي هاكرز. اذا كاين اولا لي وايت هات هاكرز، يعني هاكرز او سونس نوبل دو تيرم، يعني هادو كيكونوا مزيانين، كيكونوا عارفين، يعني كيكونوا كيف ما كنقولوا سيرتيفيد ايثيكال هاكرز، يعني يعني هاكر اخلاقي كيبيراتيك مثلا واحد السيستم ديال شي سوسيتي او ما شابه جوستومون باش يصلح ليه ان بروبليم، باش يحميه من شي حاجه انسي دو سويت. لي بلاك هات هاكرز نورمالمون هاكرز او سونس نويزيبل، هادو هما اللي كيكونوا خايبين، يعني كيديروا اي حاجه خايبه. les scripts qui disent ce sont des jeunes qui utilisent des scripts sur internet pour pirater leurs amis بحال فيسبوك او ما شابه. اذا كيصيفط لك واحد السكريبت باش كيدخل عندك، كيصيفط لك سكريبت باش كيبيراتي لك لو كونت او ما شابه. كاين عندنا لي فريكرز سون دي بيرات سانتيريسون او ريزو تيليفونيك، يعني هادو لي فريكرز يعني فون كيبيراتيو ديما، يعني لي ريزو تيليفونيك، لي لين تيليفونيك باش كيدوزوا لي تيليفون غراتوي. لي كاردرز هادو نورمالمون كيخدموا على لي كارت ابيش en particulier les cartes bancaires. كاين عندنا لي كراكرز sont des personnes dans le but de créer des outils logiciels permettant d'attaquer des systèmes informatiques ou de casser la protection contre la copie des logiciels payants. اذا هادو كراكرز اما مثلا كياخذوا واحد اللوجيسيال بايون وكيديروا ليه كراك ديالو، يعني كيهرسوا ليه داك البايومون ديالو، بيسكو سيقدر هو يصوب واحد اللوجيسيال كراكي غراتوي او ما شابه، او ميم طون كيدير فيه شي حاجه باش يدخل عندك انت. كاين عندنا لي هاكتيفيست، يعني هادو سون دي هاكرز دون لا موتيفاسيون برينسيبالمون ايديولوجيك، يعني نورمالمون هادو ايديولوجيك، يعني ملي كنهضروا على علم الايديولوجيا يعني علم الافكار او ما شابه. اذا بيحاربوا شي فكره، بيحاربوا الدين، بيحاربوا شي حاجه ريليجيو، شي حاجه هكا. اذا هنا هادو هما لي هاكتيفيست. دابا غادي نشوفوا لي تيب ديال لي زاتاك. اذا كاين عندنا 3 تيب. كاين عندنا اتاك ديريكت، اتاك انديريكت بار روبون، واتاك انديريكت بار ريبونس. ملي كنقولوا اتاك ديريكت يعني هذاك البيرات كيبيراتي
لا ماشين ديريكتومون، يعني كيمشي للفيكتيم ديريكتومون، ما كاين لا انترميديير لا والو. يعني من الاورديناتور ديالو كيدير دي سكريبت مثلا داتاك اللي كيكونوا يطبقوا، اللي غيقدر الاخر يكون عارفه هو او ما شابه، يصيفط ليه ان سكريبت او ما شابه باش يدخل عنده، يعني هذا ديريكت. هنا نقدروا نعرفوا لوريجين ديال هذاك الاتاك، ونعرفوا ليدونتيفيون ديالو، ونعرفوا شكون هو ومنين انسي دو سويت. يعني في هذه الحاله نقدروا نعرفوه. لاتاك انديريكت باغ روبون، يعني هنا كتكون واحد الماشين انترميديار، يعني عندنا الديستيناتير وعندنا الهاكرز، وبيناتهم كاينه واحد الماشين انترميديار. اذا الهاكرز ما كيمشيش ديريكتومون لا فيكتيم، وانما كيدوز من ديك الانترميديار عاد كيمشي عند الفيكتيم. هنا ما نقدروش نعرفوا هذاك الروبو، ما نقدروش نعرفوه 100%، مفهوم؟ كيكون لادرس اي بي ديالو ماسكي انسي دو سويت، لي دوني ديالو لي ريسورس كيكونوا ماسكي، حيت كيكون ديجا مستعمل واحد الماشين اخرى. عندنا اوتر تيب اللي هو اتاك انديريكت باغ ريبونس. اذا هذاك بحالو ميم افونتاج اللي كيكونوا عند الاتاك باغ روبون، ولكن mais au lieu d'envoyer une attaque à l'ordinateur intermédiaire pour qu'il la récapture, l'attaquant va lui envoyer une requête. يعني عوض ما غادي نبدا نصيفط انايا دي زاتاك، كنصيفط بعدا واحد الريكيت كنتيستي هذيك الماشين وتتجاوبني، عاد كنبدا ندير دي زاتاك ديالو، ما كنصيفطش اتاك ديريكت، مفهوم؟ انا كنصيفط الاتاك، ولكن قبل منه كنصيفط دي روكيت باش كنفتح واحد السيسيون ما بيني وما بين الفيكتيم. مزيان. اذا دابا ملي فهمنا لي تيب دو لي زاتاك، غادي ندوزو لاتاك باغ او بيان اتاك دي مو دو باس. اذا كاين عندنا بالنسبه لي زاتاك دي مو دو باس، كاين عندنا اولا الاتاك باغ فورس بريت. هذا كنتيستيو كاع لي مو بوسيبل، تو لي مو دو باس بوسيبل فورس بريت، اي حاجه، يعني سميتك، سميت مثلا العائله ديالك، سميه ديال مربي انت شي حيوان ولا شي حاجه عزيزه عليك او ما شابه. اذا ديما كنمشيو لدوك الاسماء اللي كيكونوا في لونطوراج ديالك. كاين اتاك بار ديكسيونير، اذا كيكون عندنا ديكسيونير فيه بليزيور مو بوسيبل، وكنبقاو حنايا كنتيستيو مو بار مو، وما كيكونش افيكاس 100%. وكاين عندنا الاتاك هايبريد، كنجمعوا ما بين الاتاك بار فورس بريد وما بين الاتاك ديكسيونير، يعني كنجمعوا من هنا ومن هنا باش نحصلوا على واحد المود باس. جيد. اذا غنشوفوا دابا الكريبتوغرافي. هاد لاتاك ديال فورس بريت وديكسيونير وداكشي كنحتاجوهم في داكشي ديال كراكي ان مود باس، كومون كراكي ان مود باس. دابا غادي ندوزو لا كريبتوغرافي. بالنسبه لا كريبتوغرافي هي واحد تيرم جينيريك ديزينيون لونسومبل دي تكنيك بيرميتون دو شيفري دي ميساج، يعني الشيفرمون والديشيفرمون. بالنسبه للشيفرمون سو في جينيرالمون à l'aide d'une clé de chiffrement. Le déchiffrement nécessite conduit un clé de déchiffrement. On distingue généralement deux types de clés. Il y a deux types de clés. يعني ملي كنهضروا على الكلي، كاين الكلي سيمتريك وكاين الكلي اسيمتريك، وبيان كنسموه شيفرمون سيمتريك وشيفرمون اسيمتريك، يعني دو تيب دو شيفرمون، مفهوم؟ اذا باش نشرح هذا الشيفرمون مزيان، باش نشرح لكم الشيفرمون مزيان، فوالا. اذا غنشوفوا الشيفرمون سيمتريك. اذا chiffrement symétrique utilise une clé unique partagée entre les deux interlocuteurs. يعني كتكون عندهم كلي وحده. هاد لا كلي كنسموها لا كلي بريفي. داكوغ؟ كدير لونكوداج اي ديكوداج ديال لي ميساج ولكن بميم كلي. Le problème de ce chiffrement est qu'il faut trouver un moyen de transmettre un clé unique entre les deux interlocuteurs. يعني خاصنا كيفاش غنصيفطوا هذيك لا كلي ما بين دو انترلوكيتور. مثلا عندنا انترلوكيتور 1 انترلوكيتور 2. اول حاجه كيديروا الاشونج ديال لي كلي، مفهوم؟ ثانيا عاد كيبداو الاشونج ديال لي ميساج افيك ان شيفرمون سيمتريك. هنا الميساج شيفري افيك لا كلي دي شيفري افيك لا ميم كلي، يعني كنديروا الشيفرمون بكلي بريفي والديشيفرمون بلا ميم كلي بريفي. البروبليم اللي عندنا كومون ترانسميتر لا كلي بريفي دو فاسون سيكوريزي، يعني كيفاش غادي نصيفطوا هاد لا كلي، يعني غنديروا ليشونج ديال لا كلي ما بين دو انترلوكيتور ولكن بواحد الطريقه محميه، يعني دو فاسون سيكوريزي. جيد. اذا دابا غندوزو للشيفرمون اسيمتريك.
مفهوم؟ اذا هنا جا الدور ديال الشيفرومون اسيميتريك. هاد الشيفرومون اسيميتريك قلنا ميم كلي وما كتمشيش سيكوريزي. دونك لو برانسيب دو شيفرومون اسيميتريك est d'avoir deux clés que l'on fabrique soi-même. Quand on code avec la première clé, on peut décoder avec la deuxième clé. هاد البروميير مفهوم كتكون كلي بريفي والانكوداج كيكون بكلي بلا كلي بيبليك مفهوم. Quand on code avec la deuxième clé, on peut décoder avec la première clé. Bon, pour convention, on appelle une des deux clés la clé privée et l'autre la clé publique. يعني وحدة كتسمى privée والثانية كنسموها publique. La clé privée n'est jamais transmise à personne. يعني هذيك la clé privée ديالي ما عمر شي واحد غادي يعرفها معايا. مفهوم؟ كتكون عندي كتبقى بريفي بالنسبة ليا كتبقى بيرسونيل. تفهمنا؟ La clé publique et en revanche diffusée publiquement sans problème. يعني هذيك كديفيزا عند كل واحد وهنا كتكون الحماية ديال هذيك لا كلي بريفي. مفهوم؟ Dans une transmission simple, ce système permet deux choses essentielles. Assurer la confidentialité des messages transmis. Personne ne peut le lire sauf le destinataire. يعني هنا كنديروا l'assurer la confidentialité. يعني حتى شي واحد ما يقدر يقرا الميساج إلا الديستيناتير. Ou signer un message, c'est-à-dire le destinataire est certain que le message vient bien du bon interlocuteur. يعني الميساج كنعرفوا اللي من صيفطناه. إذا غنشوفوا هذاك الشيفرمون اسيميتريك كيفاش داير. جيد. إذا عندنا برانسيب اون جينير دو كلي clé privée ou clé publique. Ce qui est encodé avec une clé est décodé par l'autre et réciproquement. جيد. الكال الأول سيناتور. إذا أولا بلو هذا إذا عنده هو ديجا واحد لا كلي بريفي وكتكون عنده واحد لا كلي بيبليك هذه كتكون ديفيزي. إذا البلو envoie le message encodé avec sa clé privée يعني غيصيفط الميساج بالكلي بريفي. بي هذا يعني الروج décode avec la clé publique de bleu. clé publique ديال البلو يعني كتكون عنده ديجا واحد لا كلي بيبليك. rouge est certain que le message vient de bleu. الكا الثانية la confidentialité. La confidentialité يعني الروج encode avec la clé publique de bleu. يعني هنا la confidentialité هذا باش غادي انكودي لو ميساج غادي يخدم بلا كلي بيبليك ديال لو بلو. البلو ديكود افيك سا كلي بريفي يعني في حاله الى هذاك الروج استعمل الكلي بيبليك في الكوداج دونك هذاك البلو غادي يعني هنا كنهضر على الروج الا مشى دار لونكوداج بالكلي بيبليك البلو غادي ديكودي بالكلي بريفي. قال لك سول بلو بو ليغ لو ميساج يعني في هذه الحاله الا صيفطنا الميساج ديريكتومون هذاك لو بلو. مي الا بغينا نصيفطوه لبليزيور بيرسون على فوا غادي نخدموا بلا كلي بريفي ديالنا باش نديروا لونكوداج والديكوداج غادي يدار بلا كلي بيبليك. جيد. هنا هاد الشيفرومون اسيمتريك كيفاش غادي نديروا تنسيكوريزيوه ايشونج دو ميساج سيكوريزي. اذا عندنا هذا كيكون عنده كلي بريفي كلي بيبليك هذا عنده كلي بريفي كلي بيبليك وهذوك لي كلي بيبليك كلهم كيكونوا معروفين عند تو الموند. دونك البلو انكود لو ميساج افيك سا كلي بريفي. هذا شنو غادي يدير؟ البلو انكود لو ريزولتا افيك لا كلي بيبليك دو روج يعني غيدير الكوداج بالكلي بريفي ديالو والريزولتا فينال غادي يديرها بالكلي بيبليك ديال الروج. الروج ديكود افيك سا كلي بريفي. روج ديكود دو نوفو افيك لا كلي بيبليك دي بلو يعني A مع سي و B مع دي. يعني هذا استعمل الكلي بريفي وعاوتاني استعمل الكلي بيبليك ديال الروج. الاخر استعمل الكلي بريفي باش يفتح الميساج A والريزولتا اشنو دار بالكلي بيبليك ديال البلو. rouge est certain que bleu a envoyé le message. Rouge est le seul à pouvoir lire le message du bleu. يعني هنا كتزادنا لا سيكوريتي. مزيان. هنا كيكون عندنا تيير دو كونفيونس يعني هنا كاين عندنا مشكل ديال هذوك لي كلي بيبليك باش غادي نتاكدوا منهم واش هما نيت 100%. اذا لو بروبليم دو شيفرمون بار كلي بيبليك اي qu'il faut parfois vérifier que la clé publique est bien celle de celui qu'on croit être l'émetteur. يعني باش غادي نعرفوا واش l'émetteur 100% باش نعرفوا راه هو. Pour cela on utilise un tiers de confiance. هذاك tiers de confiance c'est un serveur. Voilà le tiers de confiance. إذا كيكون عندنا واحد السيرفر اللي كيكونوا فيه لي كلي بيبليك.
اذا لي كلي بوبليك ديال تو لي زيتيليزاتور كيكونوا هنايا، وهنا فين كنهضروا على لي سيرتيفيكا. اذا chiffrement asymétrique tiers de confiance. Le tiers de confiance est un organisme connu à l'avance des deux parties et qui permet de valider que la clé publique utilisée est bien celle de celui qui doit être l'émetteur. يعني باش نتاكدوا واش هو فعلا ليميتور ولا لا. اذا اولا envoie certificat contenant la clé publique. اذا كصيفط لي ديك السيرتيفيكا بعدا كيشوفوا السيرتيفيكا. ثانيا signature او confidentialité suivant le cas. عاد كنبداو. اذا هنا اشنو كيدير؟ الفيريفيكاسيون ديال السيرتيفيكا كيفيريفي في السيرفر، كيصيفط الاشا ديال السيرتيفيكا، وكيصيفط ليه الروتور ديال السيرتيفيكا. فهمنا؟ اذا هنا كيصيفط ليه الروتور ديال السيرتيفيكا، هذاك البلي بوبليك كيتاكد منها، عاد كيبداو يديروا لي شونج ديال لي ميساج. اذا هذا هو الفرق ما بين شيفرمون سيمتريك و شيفرمون اسيمتريك، وهنا شرحته اون ديتاي. جيد. اذا دابا غادي ندوزو لا بوليتيك دو سيكوريتي. La politique de sécurité est le document de référence définissant les objectifs poursuivis en matière de sécurité et les moyens mis en œuvre pour les assurer. مفهوم؟ يعني واحد دوكيمون دو ريفيرونس كيكونوا فيها لي زوبجيكتيف اللي داخلين في الماتير دو سيكوريتي، وكيكونوا فيها حتى لي مويان باش نديروا هاد لاسيغي هاد لا بوليتيك دو سيكوريتي. La politique de sécurité permet d'assurer اولا l'intégrité, la confidentialité, la disponibilité, la non-répudiation et l'authentification. Mais quand on parle de l'intégrité, c'est-à-dire garantir que les données sont bien celles que l'on croit être. يعني كانت garantir que les données هما هادوك، يعني ما نبدل فيهم حتى شي حاجه. لا confidentialité كنعرفوا بان راح نصيفطنا الميساج لهذاك الشخص اللي بغينا اكزاكت، اللي من بغينا نصيفطوه. disponibilité يعني كتكون بون فونكسيونمون ديال السيستم، ما كتقطعش لا كونيكسيون او ما شابه. La non-répudiation permet de garantir qu'une transaction ne peut être niée. يعني ما تزاد حتى شي حاجه وما تنقص حتى شي حاجه، ولا هذوك لي ميساج ما توشهم حتى شي واحد، ما وقعت فيهم حتى شي ترانزاكسيون. لوثنتيفيكاسيون يعني هنا باش كنديروا اللوغين والمود باس، يعني سول لي بيرسون اوتوريزي هما اللي عندهم الحق بيشوفوا هذوك لي ريسورس. اذا لوثنتيفيكاسيون داخله مع لا كونفيدونسياليتي. جيد. اذا هذه لا بوليتيك دو سيكوريتي. D'abord, allez nous les virus. C'est quoi un virus? Un virus est un petit programme informatique situé dans le corps d'un autre qui, lorsqu'on l'exécute, se charge en mémoire et exécute les instructions que son auteur a programmées. يعني virus ما يمكنش كيكون بوحدو، وانما كيكون في اوتر بروغرام، في شي باكي ولا في شي ترام ولا في شي حاجه هكا ولا في دي دوني. وان فوا انت كتيكزيكوتي هذوك لي دوني، هذاك الفيروس كيتشارجا في الميموار وكي اكزيكوتي لي انستركسيون اللي بروغرام عليه داك لوطور ديالو اللي بغا شنو بغا يدير به. جيد. اذا كونتر لي فيروس عندنا ان انتي فيروس. Antivirus est un programme capable de détecter la présence des virus sur un ordinateur et dans la mesure de possible de d'infecter ce dernier. يعني l'antivirus هو اللي كيقلب لنا على هذوك لي فيروس ويقدر يديزانفيكتيهم، يعني كيحيدهم كيسيبريميهم ainsi de suite. On parle ainsi d'éradication de virus pour désigner la procédure de nettoyage de l'ordinateur. يعني خاصنا نديرو النيتواياج ديال l'ordinateur. جيد. إذا غنشوفو دابا لي تيب ديال لي فيروس. لي تيب دي فيروس أولا عندنا المالوير، malicious software هي واحد الابليكاسيون مالفيون malicious انستالي سور اون ماشين، يعني كتانستالا في لا ماشين وكيكون شويه خايب. الفيروس ديال الزون دامورساج سانترودويز دون لي زون دامورساج دي ديسك دور، يعني هذوك لي زون دامورساج في الديسك دور. الفيروس دوس كيخدم في الام اس دوس. والفيروس انكس ولا الويندوز اتاك لي سيستيم انكس اي ويندوز. كاين دي فيروس ديال الويندوز وكاين حتى ديال لينكس. ما تقولش ان لينكس راه سيكوريزي، نو ماشي سيكوريزي 100%. مفهوم؟ الانفورماتيك ما فيهاش لا سيكوريتي 100%. فيروس ماكرو s'introduit dans les documents office، يعني الماكرو كيكون في الوورد في الاكسل في الاكسس في باوربوينت على الشكل ديالو. فيروس بوليمورف
هذا sont des virus qui ont différentes signatures, ils sont difficiles à détecter. هذاك البوليمورف ما نقدروش نديتيكتيوه، صعيب شويه باش تقلب عليه في الاورديناتور ديالك، كيكون صعيب واحد شويه. الفيرس او بيان وورمز il génère des coupés de lui-même jusqu'à l'infini، كيبقى يكري دي كوبي على راسو jusqu'à l'infini باش كيعمر لك ليسباس. كاين عندنا سباي واير او بيان لوجيسيال ديسبيوناج، هذا collecte les informations sur les activités et les données personnelles. كياخذ لي دوني بيرسونيل و des informations على les activités ainsi de suite. cheval ou bien cheval de Troie ou bien trojan، هذا واحد jeu ou bien crack كيكون فيه des virus nuisibles. port dérobé ou bien backdoors، هذا واحد type ديال لي trojan qui permet au pirate d'accéder à une machine et exécuter des commandes. يعني هذاك الهاكرز كي اكسيد لا ماشين ديالك وكيبدا اكزيكوتي دي كوموند. مفهوم؟ عندنا الادواير او بيان بيبليسيال، هذا واحد لابليكاسيون كي بيرمي دو ترانسميتر لي بيبليسيتي سور لي ماشين. باغ اكزومبل نعطيكم هذاك البيبليسيال، مثلا كتبرونشي الموديم ديالك مع البيسي، موديم ديال انوي او ما شابه، وكتطلع لك واحد الباج فيها هذوك لي زانفورماسيون على لي كارت وعلى مثلا على لي ريشارش انسي دي سويت. هذيك راها بيبليسيال حتى هي محسوبه مع لي تيب ديال لي فيروس. كاين عندنا الروت كيت، هذا واحد بروغرام كي بيرمي دو كونترولي لو كومبورتمون ديال ماشين. يعني بروغرام كيشوف الحاله ديال الماشين، البيت ديالو هو ديسيميلي ان اوتر بروغرام، يعني كيدخل عندك يشوف الماشين كيفاش دايره انسي دو سويت، شنو هذا شنو كدير اكسيتيرا. ابخي كيبدا يحط عندك دي زوتر فيروس بحال مثلا فيروس تروجان انسي دو سويت. هذا هو الهدف ديالو، يعني كيدخل عندك يتاكد عاد كيبدا يحط لك دي زوتر تيب دي فيروس. جيد. اذا غنشوفوا البارفو ابلي اوسي كوب فو او بيان فايرول. هذا واحد سيستم permettant de protéger un ordinateur ou un réseau d'ordinateurs des instructions provenant des réseaux tiers. يعني كيكون ما بين الريزو لوكال وما بين الريزو انترنت، يعني كيكون هو الانترميديير بيناتهم هذا الفايرول هذا، وباش كيحمل لنا لي زورديناتور اللي كاين في الريزو انترن على داك الشيء اللي جاي من الانترنت. بون ان سيستم بارفو كونتيان انسومبل دي ريغل، من بين لي ريغل كاينه اوتوريزي ان كونيكسيون ولا بلوكي ان كونيكسيون ولا ريجيتي ان كونيكسيون كاع، حيت لا بلوكيتي شي كونيكسيون كتقدر توتوريزا من بعد، ملي درتي لها ضرب ما كتبقاش ترجع ليها. بون عندنا ان اوتر تيب اللي هو البروكسي، ان سيرفر بروكسي ان لوجيسيال او بيان ماتيريال qui interagit des réseaux extérieurs au nom d'un autre client. هذا البروكسي عادي جدا، تقدر تبلوكي به مثلا شي سيرفيس، تبلوكي به شي ادريس اي بي، اوتوريزي به شي حاجه انسي دي سويت. مفهوم؟ ولكن كيخدم جينيرالمون في الريزو لوكال. جيد. عندنا اوتر تيب دو سيكوريتي الا وهي نات. اذا كنهضروا على التراديكسيون نات. اذا لو ميكانيزم دو ترانسلاسيون دادريس ان انجلي نيتورك ادريس ترانسليشن اللي هي نات permet de translater une adresse IP privée en une adresse IP publique. يعني في الريزو لوكال كنخدموا بدي زادريس اي بي بريفي، ولكن هاد لي زادريس اي بي بريفي ما خصهمش يمشيو في الانترنت. دونك هادوك الناس اللي كاينين في الانترنت ما خصهمش يعرفوا، ولا لي ديستيناتير ما خصهمش يعرفوا الادريس اي بي بريفي ديالنا بور لا سيكوريتي ديالنا. دونك هنا غادي نستعملوا في الريزو لوكال اون ادريس اي بي بريفي، وفي الريزو انترنت غادي نستعملوا اون ادريس اي بي بوبليك. هادشي شكون كيديروا؟ كديروا لو سيرفيس نات. مفهوم؟ غنشوفوا لي تيب ديال نات. كاين عندنا اولا ترانسلاسيون ستاتيك والديناميك، هادشي اللي كنعرفوا تقريبا. مي كاين عندنا اوتر تيب اللي هي سورشارج نات وكنسميوها البات. اذا هذاك النات كونسيست ا اسوسيي اون ادريس اي بي بوبليك ا اون ادريس اي بي بريفي انترن او ريزو. يعني كدير واحد ليزون ما بين لادريس اي بي بريفي مع واحد ادريس اي بي بوبليك. بالنسبه للديناميك permet de partager une adresse IP routable ou un nombre réduit d'adresses IP routables entre plusieurs machines en adresse privée. يعني plusieurs machines كاينين عندنا في ريزو بريفي كنعطيوهم واحد لادريس اي بي بوبليك ولا واحد النومبر ديال لي زادريس اي بي بوبليك وكنليو بيناتهم. وهنا ما كيبقاش عندنا ديال داك المشكل ديال اللي كاين في ستاتيك، يعني كل ماشين خاصها ادريس اي بي بريفي ديالها. مفهوم؟ جيد. اذا من بعد غادي ندوزو للفلتراج ديال لي باكي. الفلتراج ديال لي باكي كاينين 3 تيب، كاين الفلتراج سامبل، الفلتراج ديناميك والفلتراج ابليكاتيف. بالنسبه للفلتراج سامبل ديال دي باكي
هذاك اناليزي لونتيت دو شاك باكي دو دوني داتاغرام مفهوم. بالنسبه للفلتراج ديناميك هذا كيكون بازي على الكوش 3 والكوش 4. اذا كي فيريفي الباكي تقريبا كلها لونتيت لي بروتوكول ان سي دي سويت لي زادريس اي بي اكسيتيرا. اذا كاع لي دوني تقريبا كيكون شويه افونسي. بالنسبه للفلتراج ابليكاسيون هذا فلتري لي كومونيكاسيون ابليكاسيون بار ابليكاسيون، يعني كيعزل لينا لي سيرفيس ابليكاتيف اللي كينتميو لا كوش ابليكاسيون. جيد. دابا غادي ندوزو للدي ام زد. اذا بالنسبه للدي ام زد سي تري سامبل. اذا اون جينيرال كيكون عندنا واحد البارفو في الوسط، هذا سي ان بارفو مفهوم. كيكون عندنا الريزو انترن اللي هو اللان، كيكون عندنا الريزو اكسترن اللي هو مثلا فيرلو 1، وهنا كيكون البارفو، وهنا كنجيو ناخذ واحد البور من هنا وكنعزلو فيه لي سيرفور. دونك ملي كنعزلو لي سيرفور هنايا كيولي عندنا هذا هو الدي ام زد. يعني الدي ام زد هو اللي كيكونوا فيه اونيكمون لي سيرفيس، كتعزل لي سيرفيس لي سيرفور بوحدهم، كتعزل الريزو انترن بوحدو، وكتعزل الانترنت بوحدها، والوسيط بيناتهم هو هذاك البارفو اللي هو الفايروال كيجي في الوسط مفهوم. جيد. Les serveurs situés dans le DMZ sont appelés bastions. Ce sont des bastions, les serveurs web et serveurs de messagerie. En raison de leur position, l'avant-poste dans le réseau de l'entreprise. نشوفوا la politique de sécurité mise en œuvre sur le DMZ. هذيك la politique de sécurité ديالها كيولي اي واحد من هاد لي ريزو هادو بغى يكومونيكي مع ليكستيريور ضروري خاصو ياخذ لو درو من عند لي سيرفر، يعني كيدوز عند لي سيرفر عاد كيدوز، واي ميساج جا من ليكستيريور كيدوز بعد عند دي ام زد عاد كيمشي للان. اذا هذه بور لا سيكوريتي، هذه هي الزون دي ام زد. مزيان. دابا غادي ندوزو الفي بي ان. اذا الفي بي ان ان ريزو في بي ان repose sur un protocole appelé protocole de tunneling. tunneling بحال شي تيو كيمشيو فيه لي دوني سيكوريزي. tunneling سيتادير واحد بحال قلتي واحد tuyau tunnel virtuel كيمشيو فيها لي دوني. Ce protocole permet de faire circuler les informations de l'entreprise de façon cryptée d'un bout à un autre de tunnel. يعني كيصيفط لي دوني لي زانفورماسيون ديال واحد لونتربريز d'une façon cryptée وكيمشيو في واحد التونيل يعني سيكوريزي. Ainsi les utilisateurs ont l'impression de se connecter directement sur le réseau de l'entreprise. يعني ملي كنهضروا على الفي بي ان تخيل معايا انت كوم ادمينستراتور في واحد لا سوسيتي مكلف باش الريزو انسي دو سويت. واحد النهار عيطوا لك مع 3 ديال الليل باش تجي باغ اكزومبل عندنا مشكل في السوسيتي في السيرفر او ما شابه. تنوض انت مع 3 ومثلا تخيل معايا هذاك الوقت اللي غتنوض فيه، وتخيل معايا الشركه بعيده، تخيل معايا هذاك مثلا كاين الشتاء كاين البرد او ما شابه. دونك هادو كلهم كيبقاو عوائق تقدر تكره ديك لا سوسيتي غير بداك الفياق. دونك هنا جات لا سوليسيون بالفي بي ان. غيعيطوا لك غتهز التليفون مفهوم، تقول لي تسنى ندخل نشوف، غادي تدخل اديستون للسيرفر وغادي تحل المشكل. وتقدر تخيل معايا انت كاع مشيتي جيتي الطوموبيل ديالك ومشيتي لا سوسيتي في الاخر لقيتي غير كابل ما كاينش او ما شابه، غير كابل جروه بالغلط وما عرفوش المشكل فين كاين. داكوغ. اذا هنا احسن الفي بي ان نقدروا ندخلوا لونتربريز كلها اديستون عن طريق الفي بي ان. Le principe de tunneling consiste à construire un chemin virtuel après avoir l'identité l'émetteur et le destinataire. يعني كيدير واحد الشيما فيرتوال ما بين l'émetteur و destinataire. Par la suite, la source chiffre les données et la chemin est empreinte ce chemin virtuel afin d'assurer un accès aisé et peu coûteux au intranet ou extranet d'entreprise. يعني هنا ما كيبقاش عندنا داك المشكل الكونيكسيون بار كابل او ما شابه، يعني هنا كيكون رخيص ماشي شي حاجه غاليه، الفي بي ان ماشي شي حاجه غاليه، والاكسي كيكون سامبل تري ايزي مفهوم. اذا نشوفوا دابا شنو هو البرانسيب ديال هذاك التونيل. Un tunnel dans le contexte de réseau informatique est une encapsulation de données d'un protocole réseau dans un autre. هذه encapsulation. une encapsulation de données يعني كيهز ديك لي دوني من عند واحد البروتوكول وكيحطهم في اوتر بروتوكول. Situé dans la même couche du modèle en couche. Ou dans une couche de niveau supérieur. Par exemple, pour faire passer le protocole IPv6 dans l'Internet actuel qui est presque entièrement en IPv4, يعني les sociétés خدامين بالIPv6 ولكن l'Internet باقا خدامه بالIPv4. Donc on va créer un tunnel entre deux machines IPv4. مفهوم؟
يعني في ذاك الليزون اللي هي في الانترنت كتكريي تونيل. Ce tunnel pour le protocole IPv6 semblera un simple lien point-to-point. Un logiciel comme Traceroute ne verra donc pas le tunnel. يعني هنا كدير واحد طريق فيرتويال راك تخدم بالكاتخ مي غترسم واحد تونيل فيرتويال كيربط لك ما بين الاي بي في 4 والاي بي في 6. Les tunnels peuvent être utilisés pour créer des réseaux privés virtuels VPN. يعني كنستعملوهم باش نديروا لي ريزو بريفي فيرتويال اللي هما الفي بي ان. اكزومبل ديال التونيل بحال L2TP GRE 624 IPsec ainsi de suite IP sécurisé. اذا هادو كلهم سون دي تونيل. غنشوفوا دابا لي فونكسيوناليتي ديال الفي بي ان. كاين عندنا 3 تيب. اولا الفي بي ان d'accès est utilisé pour permettre à des utilisateurs itinérants d'accéder au réseau privé. L'utilisateur se sert d'une connexion internet pour établir la connexion VPN. وكاين فيها دو كا. هنا يعني الفي بي ان d'accès c'est-à-dire واحد ليوتيليزاتور بغى يدخل لا سوسيتي اللي كتكون بعيده مثلا. دونك هنا خاصو اولا لا كونيكسيون انترنت وكاين فيها دو كا. إذا l'utilisateur demande au fournisseur d'accès de lui établir une connexion cryptée vers le serveur distant. يعني كتاخذ من عند الفورنيسور d'accès هذاك la connexion cryptée. Elle communique avec le NAS Network Access Service des fournisseurs d'accès et c'est le NAS qui établit la connexion cryptée. يعني هنا كتكون directement lié مع الفورنيسور. Ou bien l'utilisateur possède son propre logiciel client pour VPN. يعني كيكونوا عندنا دي لوجيسيال بحال مثلا هاماشي ولا لوغمي ان ولا par exemple TeamViewer حتى هو لوجيسيال ainsi de suite. هنا كيدخلوا ديريكتومون لونتربريز و دو مانيير كريبتي. عندنا من بعد في بي ان داكسي كاين لانترانيت في بي ان utilisé pour relier au moins deux intranets entre eux. يعني جوج بعاد كنليو بيناتهم هذا كيتسمى لانترانيت في بي ان. او بيان جوج في نفس الريزو لانترانيت كاينين بجوج في ميم ريزو وبغينا نديرو بيناتهم واحد ليزون. اذا هذا كيتسمى لانترانيت في بي ان. Ce type de réseau est particulièrement utile au sein d'une entreprise possédant plusieurs sites distants. Le plus important dans le cryptage de réseau est de garantir la sécurité et l'intégrité de données. عندنا l'extranet VPN. Une entreprise peut utiliser les VPN pour communiquer avec ses clients et ses partenaires. يعني هنا كيولي كلشي مثلا ندخل لواحد السيرفر وهنا كنديروا لا كومونيكاسيون ما بين كليون وبارتنير ماشي بحال لانترانيت في بي ان غير دو زانتراني. اما هنا يقدروا يكونوا بليزيور. فهمنا؟ نشوفوا لي كاركتيرستيك ديال الفي بي ان. لي كاركتيرستيك دو فوندامونتال دان في بي ان. اولا اوثنتيفيكاسيون ديال ليوتيليزاتور يعني سول لي اوتوريزي هما اللي عندهم الحق يدخلوا. Gestion des adresses. يعني chaque client sur le réseau doit avoir une adresse privée. Le cryptage de données. La gestion des clés. يعني les clés de cryptage pour le client et le serveur doivent pouvoir être générées et régénérées. Clés publiques, clés privées, ainsi de suite. Prise en charge multiprotocole. يعني la solution VPN doit supporter les protocoles les plus utilisés sur le réseau public. En particulier IP. يعني كاع les protocoles اللي كيخدموا في الريزو public كيكون كيسيبورتيهم ال VPN. Les protocoles utilisés pour réaliser une connexion VPN. شنو هما هاد les protocoles باش نديرو ديك الكونيكسيون VPN. Nous pouvons classer les protocoles que nous allons étudier en deux catégories. كاين البروتوكول ديال niveau 2 و les protocoles ديال niveau 3. Niveau 2 PPTP et L2TP و niveau 3 IP sécurisé ou bien MPLS. جيد. Il existe en réalité trois protocoles de niveau 2 permettant de réaliser du VPN. PPTP ديال Microsoft, L2F par Cisco, enfin L2TP بحال زينه ما بين ال L2F و PPTP. إذا نشوفوا دابا ال IPsec, IP sécurité, واحد البروتوكول qui vise à sécuriser l'échange de données au niveau de la couche réseau. يعني كيسيكوريزي لي دوني في الكوش ريزو لي زادريس IP sécurisées كيكون بازي على دو ميكانيزم. لو بروبيان AH c'est-à-dire authentification ou bien authentication header vise à assurer l'intégrité et l'authenticité du datagramme. Il ne fournit par contre aucune confidentialité. ما كاينش confidentialité. Les données fournies et transmises par ce protocole ne sont pas encodées كيمشوا عادي. Le second هو ال ESP Encapsulating Security Payload. Il peut aussi permettre l'authentification de données, mais est principalement utilisé pour le cryptage des informations. إذا هنا كيولي عندنا le codage ou bien l'encodage ديال les informations. إذا كيكون أحسن من ال AH. La gestion des clés pour IPsec اللي هما
EZAKMP et IKE. Le terme gestion recouvre la génération, la distribution, le stockage et la suppression des clés. C'est la gestion. يعني خاصنا serveur des clés. IKE, c'est-à-dire Internet Key Exchange, est un système développé spécifiquement pour IPsec, exactement l'IPsec, qui vise à fournir des mécanismes d'authentification et d'échange de clés adaptés à l'ensemble des situations qui peuvent se présenter sur l'internet. يعني مديور اصلا هادشي علاش دار pour l'authentification ou l'échange ديال les clés. جيد. غنشوفوا الEZAKMP a pour rôle la négociation, l'établissement, la modification et la suppression des associations de sécurité et leurs attributs. هادشي علاش دار EZAKMP. يعني la sécurité des associations de sécurité. كاع دوك les algorithmes ainsi de suite هادشي علاش دار EZAKMP. Elle pose des bases permettant de construire divers protocoles de gestion des clés. Pour la gestion des clés, il y a distribution, génération, stockage, suppression, ainsi de suite. Et plus généralement des associations de sécurité. جيد. نشوفوا دابا البروتوكول MPLS. إذا بالنسبة للبروتوكول MPLS هو واحد بغي en rejetant des tout IP rejeté يعني كيبلوكي كل شيء. Elle se présente comme une solution au problème de routage des datagrammes IP véhiculés sur Internet. يعني tout IP كيكونوا بلوكي sauf داكشي اللي غادي تautoriser انت. إذا عندنا ال SSL Secure Layer est un protocole de couche 4 niveau transport utilisé par une application pour établir un canal de communication sécurisé avec une autre application. يعني هذا هو ال SSL pour la sécurité ديال الكوش 4 اللي هي الكوش ترانسبور هو كينتمي ليها وكيسيكوريزي les applications باش تكون عندنا واحد الكانال دو كومونيكاسيون سيكوريزي. مفهوم؟ اذا هادشي اللي كاين تقريبا في هذا الفيديو، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.